심장이 떨어질 왜 그날은 너무 예쁘대 사랑하는 건 아니고 해줘 배터리 낭비하기. السلام عليكم لي زامي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نتلاقاو في فيديو جديده باش غادي نشوفوا واحد البلاطو ديال المملحات اللي هو جد اقتصادي وفي نفس الوقت راقي بزاف. وندوزو دابا لطريقه التحضير. غادي نبداو بالشكل الاول. الشكل الاول اللي هو زويون في المنظر ديالو. غادي نحتاجو في المقادير ديالو اللي هما جد اقتصاديين. غادي نحتاجو الطون والمايونيز والزيتون، الزيتون يكون مقطع، ولي توست. من بعد كنخلطو المايونيز والزيتون مع الطون بطريقه عاديه جدا وسهله في متناول ديال كلشي يقدر يديرها. المهم كنخلطو مزيان المكونات ديالنا. غادي نجيبو واحد لو فيلم اليمونطير وغادي نسرحوه فوق من طاولة العمل، وغادي ناخدو لي توست ديالنا اللي هما العنصر الاساسي في هاد لي زابيريتيف. كنحيدو ليهم الجناب ديالهم ودابا غادي نبداو كنعمرو لي توست ديالنا بالخليط اللي درنا ديال الطون والمايونيز والزيتون. مهم نتوما كل واحد على حسب الذوق ديالو، على حسب اللي عندكم. تقدروا ديروا شي حاجه اخرى بلاصه الزيتون الا ما كانش كيعجبكم، مثلا كورنيشون ولا اي حاجه. مهم اللي عندكم وصافي. كنبقاو كنعمروا الطبقات، كل طبقه كنزيدوا على الخليط وكنعاودوا نزيدوا واحده اخرى. انا هنايا احتاجت 3 طبقات، ممكن ديروا اكثر ممكن. مهم انا كندير 3 طبقات باش كيجيوني زوينين كما كتشوفوا. وكنبقى كنكمل داك الخليط اللي عندي. والطبقه الرابعه كنسد بها، هي اللي كتكون عندي الوجه ديال المملحه ديالي. صافي وكناخدو كما كتشوفوا. كناخدو دابا الفيلم اليمونطير وكنحاولوا كنسدوها مزيان وصافي. كنديروها في الثلاجه لمده ديال 3 ساعات. من بعد عاد كنقطعوها، ومن بعد ما خليناها 3 ساعات في الثلاجه انا كنحاول نديرها واحد 15 دقيقه في المجمد قبل. من بعد كنبداو كنقطعوها الى 6 ديال القطع كيف ما كتشوفوا. ممكن تقطعوها على 8 القطع، مي انا فضلت ندير 6 ديال القطع باش كيجيو شويه كبار. كيف ما كتشوفوا كنبقاو كنحلوها هكذا. وغادي ندوزو دابا للطريقه ديال التزيين ديال هذا الشكل الاول ديالنا. انا هنايا بديت كنزين فيها بواحد لا مايونيز عندي مخلطه بلا موطارد باش تعطيني هذاك اللون اللي هو صفر شويه. كيف ما كتشوفوا كنبقاو كنستمروا في كاع القطع نفس الشيء. وانتوما ممكن انكم الا ما كيعجبكمش ديروا لا مايونيز في التزيين، تقدروا ديروا الفرomاج، الجبن، اي حاجه اللي ممكن انها تعطي. مهم تغطي لكم هذوك لي توست ديالنا ما يبقاوش كيبانوا بيضين.
كناخدو وريقات ديال لاسيبوليت، اي حاجه ممكن انكم تقدروا تزينوا بها. تقدر يكون عندكم حتى زلجلان، اي حاجه اللي ممكن انها تغطي الوجه. يعني ماشي بالضروره يكون عندكم نفس الحاجه اللي عندي، ولا اي حاجه ممكن تكون عندك في الدار تستعمليها. بالنسبه لي انا خديت لاسيبوليت، وريقات ديال لاسيبوليت، وبقيت كنحطهم في هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. وغادي ندوزو للشكل الثاني اللي هاد المره خديت لي توست، ولكن كيكونوا كومبلي باش نبدلو. مهم خديت بيض مسلوق، وخديت معلقه ديال الذره، وواحد معلقه ديال المايونيز كيف ما كتشوفوا. مهم راه نتوما اللي عندكم اللي متوفر عندكم تقدروا ديروه. ودابا غادي نبداو كنعمروا في لي توست ديالنا كيف ما الطريقه اللي عمرنا بها لي توست الاولين. صافي كنبقاو كنسرحوا في الخليط اللي عندنا ديال البيض ومايونيز وهذاك الذره ديالنا. ممكن ديروا اي حاجه واحده اخرى، انا زدت هنايا سوريمي غير اختياري، ماشي المهم الخليط كامل اختياري، كل واحد يدير اللي عنده. كيف ما انا كنحل الثلاجه اللي بان لي عندي كنديرها، ماشي ضروري كيكون نفس الحاجه. وغادي نستمروا بهذه الطريقه حتى نكملوا لي توست كاملين اللي عندنا 3 طبقات. و الرابعه الطبقه الرابعه كتكون الطبقات اللي كنديروا فيها التزيين. وكنديروها حتى هي في لو فيلم اليمونتير 3 ديال الساعات. ندخلوها للثلاجه 3 ساعات. من بعد ما كنخرجوها انا كنديرها 15 دقيقه في المجمد قبل ما نقطعها. صافي وكنقطعوها 6 ديال القطع، ممكن انكم تقطعوها 8، انا كنفضلها تكون كبيره شويه. صافي كيف ما كتشوفوا كنقطع بواحد الموس كيكون شويه ماطي باش يقطعها مزيان. صافي كنقطعها ل6 ديال القطع، وغادي نبدا في التزيين ديالها. حتى هاد المملحه صراحه بنينه بزاف وزوينه وسهله في التحضير، ما كنشعلوا لا فران لا حتى حاجه. المهم كتكون سهله في التحضير. المهم غادي نبداو كنزينوها بلا مايونيز ولا الجبن كيف ما قلت لكم. ممكن حتى تكون الا بغيتو ديروا الكاتشاب ما كاين حتى شي مشكل. المهم انا اختاريت ندير هاد لا مايونيز كيف ما كتشوفوا كندهنوها هكذا. صافي كنستمر فيهم كاملين. ودابا غادي ناخذ واحد شيبس طونيون عندي اللي هي صراحه زوينه بزاف، كنستعملها في لي سالاد، كنستعملها بحال هكذا ملي كنبغي نزين شي حاجه. المهم جاتني فكره انني نديرها فوق من هاد المملحات ديالي.
وممكن تعوضوها باي حاجه كيف ما قلت لكم. ماشي ضروري تكون هاد المكون اللي انا درته، ضروري غادي نلقاو شي مكون اخر باش نعوضوها. وغادي نبداو مع الشكل الثالث اللي هو ساهل حتى هو بزاف وكيجي زوين. كناخدو عندنا لي توست حتى هما كيتباعوا هكذا صغيورين، ولا ما كانوش المهم الا كان عندك حتى لي توست الاخرين نقدروا نقطعوهم على شكل دائري. وكنبداو كنديرو هنايا انا خديت واحد الجبن عندي منسم. المهم كنبقى ندهنو هذوك لي توست لي ميني توست ديالنا، كندهنوهم بهذاك الجبن وكنديروا لهم تزيين اللي بغينا. كيف ما كتشوفوا انا خديت هنايا واحد الفرomاج كيتباع هكذا حتى هو منسم، كيكون فيه هذوك لي زيبيس بحال هكذاك. خديته ودرته في لي توست وغادي نزيد عليهم شرائح ديال الديك الرومي. غادي نقطعهم بالطول، وغادي نزين بهم لي ميني توست. وخليكم معايا حتى تشوفوا هذا الشكل كيفاش كيجي، حتى هو زويون وسهل ما فيهش كاع الخدمه. كيف ما كتشوفوا كناخذ داك الديك الرومي كنقطعو شرائح طويله وكنبقى كندير بحال هكذا وكنزوق بها. مهم غير تكون عندي واحد الفكره انني نزين بها وصافي. كيف ما كتشوفوا وهذا شكل اخر اللي كناخدو لي توست صغيورين كنديرو فيهم شويه ديال السومون فومي. كيف ما كتشوفوا كنقطعوه شرائح وكنحطوه فوق من لي توست وكنزينو بحبوب الشيا. انا هنا درت حبوب الشيا. وهذا هو الشكل الاخير ديال المملحات ديالنا. مهم غادي ناخدو لي توست غادي نبقاو كندلكوهم هكذا كيف ما كتشوفوا. مهم انا ما قطعتش الجوانب حتى الاخر وغادي نقطعهم. كيف ما كتشوفوا كناخدو الجبن وكنبقاو ندهنو لي توست ديالنا. مهم وكنزيدو عليها شرائح ديال لادانت فومي. ممكن تعوضوها بكاشير ولا تعوضوها باي حاجه اللي كتعجبكم. انا اختاريت هنايا شرائح ديال لادانت فومي.
المهم كنوضعوها بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا. المهم كيف ما كتشوفوا وغادي نزيد قطع ديال الفرomاج مربع ديال الساندويتش، وغادي نبداو نديرو ان غولي. كنبداو كندورو في هذاك لي توست ديالنا، كنبقاو كندوروهم كنحاولوا ما يخرجش لينا هذاك الشيء. فوالا كيف ما كتشوفوا. وغادي نجيب لو فيلم اليمونتير كيف ما كتشوفوا. كناخدو فرomاج اللي كندهنوا به ولا زيت العود ولا اي حاجه غير باش يثبتوا هذاك الحبوب اللي غادي نديرو. ممكن انكم ديروا زلجلان بيض ولا زلجلان العادي، ممكن انكم ديروا حبوب شيا، غير انا كنفضل حبوب الشيا عندها منافع كبيره. صافي ودابا كنبداو ندورو لو فيلم اليمونتير على هذاك لو غولي وكندخلوه للثلاجه حتى هو 3 ساعات من الافضل، و15 دقيقه قبل ما نبداو كنقطعوه. كيف ما كتشوفوا هنايا من بعد ما خرجته من المجمد 15 دقيقه غادي نبدا كنقطع فيه. ودابا غادي نحيدو الجوانب اللي كتكون كتخسر لينا المنظر ديال هذوك القطع اللي غادي نقطعو. كيف ما كتشوفوا كنقطعوهم هكذا كيجيو المنظر ديالهم زوين بزاف. كنصحكم تجربوهم حيتاش صراحه ساهلين وما فيهمش بزاف ديال الخدمه وراقيين. ملي كتحطيهم في واحد لو بلاطو كيجيو كيبانو زويونين. مهم كنستمر في التقطيع ديال هذوك القطع ديالنا كيف ما كتشوفوا. هذا هو الشكل ديالهم كيجي رائع وزوين بزاف. وهذا هو الشكل النهائي ديال البلاطو ديالنا ديال المملحات. كيف ما كتشوفوا جاو زوينين وراقيين وصراحه كيجيو بنان بزاف وماشي صعب في التحضير ديالهم. وغادي نكونوا وصلنا في الاخر ديال الفيديو ديالنا. كنشكركم بزاف للتتبع ديالكم. كنتمنى تدعموني باشتراك ولايك وشكرا لكم بزاف، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو مقبله. السلام عليكم.